السلام عليكم. نتمنى لكم ان شاء الله تعالى ان هذا اللايف هذا ينفع التلاميذ ان شاء الله تعالى، ونتمنى لكم التوفيق في الامتحان اللي جاي، الامتحان الوطني. بالنسبه للامتحان 2013 اللي هو الماده الفيزياء والكيمياء، شعبة العلوم التجريبيه ومسلك العلوم الفيزيائيه. حاول تختار هاد الموضوع هذا على اساس انه موحد مقارنه مع مواضيع يقدر يكونوا في حاضر ليه مثلا ديال البيو، يقدر يكونوا حاضر ليه مثلا الناس ديال اس بي تي البي سي، ما كاين حتى شي مشكل. سيونس مات كلهم يحضروا لي على اساس ان هذا، خصوصا بالنسبه للكيمياء راه كتكون موحده، وبالنسبه للفيزياء بطبيعه الحال راه كاين بعض الدروس اللي كيقراوهم هادو وما كيقراوهمش الاخرين. الوغ باش ما نضيعوش الوقت، لان هذا الشيء الامتحان باش التصحيح ديالو كيكون كيطول شويه، نحاول حنا نختصروا. وبالنسبه للكالكول غنحاول مباشره نعطيكم الريزولتا، ولكن ان شاء الله تعالى نحاول ما امكن اننا نوصلوا المفهوم. على بركه الله. دابا بالنسبه للكيمياء، الكيمياء عندنا يتضمن 8 جزئين مستقلين. الجزء الاول فيه التحليل الكهربائي لمحلول كلورور القصدير. اذا بطبيعه الحال بالنسبه للكلورور القصدير هذا الفرنسي اللي هو كلورور دو ليتان. بعد التحليل الكهربائي من التقنيات المعتمده في الكيمياء المخبريه، هذا واحد لانه هذا الشيء علاش كيتسمى امتحان موضوعاتي، لانه كيحتوي على واحد المجموعه ديال المعلومات اللي خاصنا نعرفوهم. بالنسبه للثابته، عطينا الحجم المولي للغازات في ظروف التجربه في ام تساوي 24 في ان. هذا بالنسبه للضوء بالكيمياء. بالنسبة للسؤال الأول، مثل تبيان التركيب التجريبي لهذا التحليل الكهربائي المبين عليها الكاثود والأنود. شنو عندنا في التجربة؟ نجهز التحليل الكهربائي لمحلول كلورور القصدير دي الصيغة الكيميائية. بالنسبة للكلورور القصدير دي الصيغة الكيميائية اللي هي SN2 بلس 2Cl- يعني يحتوي على الكلورور، باستعمال الكترودين من الجرافيت. عارفين حنا الجرافيت هذا واحد الالكترودين اللي هما يعني ما كيشاركوش هنا في التفاعل، سو سون دي زيليكترود انيرت. فنلاحظ تكون غاز ثنائي الكلور Cl2 بجوار احد الالكترودين وتوضع فلز القصدير Sn على الالكترود الاخر. السؤال الاول هو تبيانه، مثل التبيانه. هنا التمثيل ديال التبيانه بطبيعه الحال عندنا هنايا محلول يحتوي او لا اناء يحتوي على محلول كلورور القصدير. اذا هنا كاينه Sn2 بلس 2Cl-. ثم عندنا هنايا التحليل الكهربائي. الفرق ما بينه وبين العمود هو اللي كينتج لنا التيار الكهربائي ولا الطاقه الكهربائيه. التحليل الكهربائي حنا كنفرضوا الطاقه الكهربائيه. اذا غيكون عندنا هنايا واحد المولد اللي مازال ما عرفتش ليه القطب الموجب والقطب السالب ديالو. بالنسبه لهذا الكترود ديال الجرافيت، نفس الشيء بالنسبه لهذا الكترود ديال الجرافيت. قلنا بالنسبه للالكترودات ديال الجرافيت اللي هما واحد الالكترودات اللي ما غيشاركوش هنا في التفاعل. اذا هنايا كاينين واحد المعلومات اللي عاطينا لنا هنايا باستعمال الكترودين. فنلاحظ تكون غاز ثنائي الكلور. اذا انطلاقا من ملي كنقولوا تكون غاز ثنائي الكلور، انطلاقا من Cl- غيتكون لنا Cl2. اذا عندنا جوج ديال الذرات ديال Cl، اذا زائد جوج، اذا تولي عندنا هنايا جوج Cl وهنايا جوج Cl. عندي جوج ديال الشحن سالبه، اذا خاصني هنا جوج ديال الالكترونات. اذا انطلاقا من هذا النصف المعادله كيبان لي ان ايون الكلورور تحول لنا الى Cl2 وفقد لنا جوج ديال الالكترونات. اذا هنا نقول ان ايون ديال Cl- وقعت لي عمليه الاكسده، ثم توضع Sn2 Sn بطبيعه الحال. اذا Sn2 مادام ان غيتوضع، اذا احتاجت لنا جوج ديال الالكترونات باش تكونت لنا Sn اللي هي سوليد، وهنا كانت اكور. عندنا في المحلول عندنا Sn2 وعندنا Cl-. شنو وقع لنا Sn2 جاو عندنا جوج الكترونات، كتسل جوج الكترونات ولا فينا Sn وتوضعت لنا على واحد الالكترود. شكون هو هذا الالكترود؟ واش هذا ولا هذا؟ ما كاين حتى شي مشكل، غادي نعرفو من بعد. ثم Cl- وقع لنا ليها، رجعت لنا سو فورم دو Cl2، هذا سو فورم دو غاز وهذا اكو مميع، وهنا وقعت لنا عمليه الاكسده. اذا نرجعوا هنايا بالنسبه للسؤال هنايا مبين عليها الكاثود والانود. ملي كنشوفوا في هذه الحاله هنا عندنا الاكسده، وحنا كنمس معنى الاكسده كنعرفوا ان الاكسده انوديه. اذا ملي كنقولوا اكسده انوديه يعني كاين هنا الانود.
ثانيا اكتب معادله التفاعل الحاصل عند كل الكترود، حنا درناها، واستنتج المعادله الكيميائيه. ثانيا المعادله الكيميائيه. عند الالكترود ديال الجرافيت الاول اللي فيه سي ال واش غيبقى عندنا؟ جوج ديال سي ال موان غينتج لينا عندهم سي ال 2 زائد جوج ديال الالكترونات. ثم هذا بالنسبه لنصف المعادله الاولى. نصف المعادله الثانيه شنو غيكون عندنا فيها؟ غيكون عندنا فيها اس ان 2 بلس زائد جوج ديال الالكترونات اللي غينتج لينا عليه اس ان. بالنسبه للمعادله في الاكسده واختزال، دونك هذه هي سهيل. الاكسده واختزال، عدد الالكترونات اللي كاين هنا غادي نضربو هنايا، وعدد الالكترونات اللي كاين هنا غادي نضربو. اذا عندنا هنا نفس العدد الالكترونات جوج، عندي هنا عدد الالكترونات جوج. بطبيعه الحال تبقى لي المعادله على الشكل سي ال جوج ديال سي ال موان زائد اس ان 2 بلس اللي غينتج لينا عليها اس ان زائد سي ال 2 اللي هذا على الشكل غاز، وهذا غيتكون لنا سوليد، وهذا اكو وهذا اكو. ثالثا يزود مولد كهربائي ضارب تيار كهرباء شدته ثابته اي كتساوي 1.5 خلال واحد المده زمنيه اللي هي 80 مينوت. حدد حجم غاز ثنائي الكلور الناتج خلال مده اشتغال المحلل الكهربائي. ثالثا السؤال اللي هي المطلوب حجم غاز سي ال 2. اذا في دو سي ال 2. انطلاقا من نصف المعادله اللي كاينه هنا، اذا عندنا جوج سي ال موان اللي عطاتنا سي ال 2 زائد جوج ديال الالكترونات. اذا هذه غنشدها ونردها في الجدول الوصفي. اذا الجدول الوصفي، اذا لا داعي انا باش نرسم الجدول الوصفي لان باش ما ياخذش ليا الوقت. بطبيعه الحال شنو غادي ندير هنايا؟ الحاله البدئيه عندي، دونك غنعاود نكتب معادله ديال سي ال موان غتعطينا سي ال 2 زائد جوج ديال الالكترونات. الحاله البدئيه عندي هنايا اللي هي ان 0 دو سي ال موان، وهنايا بطبيعه الحال عندي هنايا 0 في الحاله البدئيه تي ايكال 0. عند الحاله الوسطيه، عند الحاله الوسطيه عندي ان 0 دو سي ال موان ناقص جوج اكس، لان جوج ديال كميه الماده اللي كتنقص ليا هنا. بطبيعه الحال غتمشي ليا غتكون عندي هنايا واحد الاكس، وبالنسبه لكميه الماده ديال الالكترونات غتكون عندي جوج اكس، حتى كميه الماده حتى الالكترونات عندها كميه الماده. انا شنو كنقلب هنا؟ كنقلب على الحجم. من هذه الحاله، اذا من الجدول الوصفي لدينا كنلاحظوا ان كميه الماده ديال الالكترونات كتساوي ليا جوج اكس، وكميه الماده ديال سي ال 2 المتكونه كتساوي ليا واحد اكس. الا بغيت نخرج اكس من هنا، اذا اكس شنو غيساوي ليا؟ اذا كميه الماده ديال الالكترونات كتولي تساوي ليا جوج في كميه الماده ديال سي ال 2 المتكون. فوالا انا وصلت هذه. اذا غنمشي للحاله اللي كنعرفوا ولا العلاقه اللي كنعرفوا، لدينا كي كتساوينا اي فوا دلتا تي اللي كتساوي لنا ايضا كميه الماده ديال الالكترونات مضروبه في اف اللي هي فاراداي. اذا اي ملتيبلي بار دلتا تي اللي غتساوي لنا ان ديال الالكترونات اللي هي جوج في كميه الماده ديال سي ال 2 مضروبه في اف. حنا علاش كنقلبوا؟ حنا كنقلبوا على الحجم. كنعرفوا العلاقه ديال كميه الماده بالنسبه للغازات اللي هي اذا جوج كميه الماده اللي هي الحجم ديال سي ال 2 على الحجم المولي مضروبه في اف، اذا اي فوا دلتا تي. اذا كنقلب انايا على الحجم مباشره. دوك انا غادي نختصر شويه
لي زيتاب. دونك في ديال سي ال 2 اش غتساوي لينا؟ اذا هذه غادي نضربها هنا، غتولي عندي اي فوا دلتا تي مضروبه في في ام حجم مولي مقسومه على جوج اف. اذا كيبقى لنا التطبيق عددي اي عاطينا لينا هما 1.5 امبير. بالنسبه للمده الزمنيه اللي هي 80 مينوت غنحولوها للسكون، اذا غادي نضربها في 60، اذا غتولي 80 في 60 في ام راه عاطينها لينا هنايا القيمه ديالها اللي هي كتساوي لينا 24 لتر باغ مول. اف راه هي 96500. اذا يبقى لينا التطبيق العددي مباشره، والريزلتا اللي غتخرج لينا 0.89. اذا 0.89 لتر. هذا هو بالنسبه للحجم المتكون خلال التفاعل الكيميائي ما بين Cl- و Sn2+، اللي هو تفاعل ديال اكسده واختزال. اذا ندوزو للجزء الثاني. اذا هذا بالنسبه للجزء الاول. الجزء الثاني هو نشوفو الجمعية العدد. بالنسبه للجزء الثاني هنا هي تفاعل الامونياك مع الماء وحمض الكلوريدريك. مباشره بالنسبه للمعطيات هنايا تمت جميع قياس عند درجه الحراره 25. الجدول الايوني للماء اللي هو Ke10 - 14 ثابته الحمضيه المزدوجه NH بلس NH4 بلس اكسيتيرا. عندنا الثابته الحمضيه ديالهم والجدول، ثم نمشيو للدراسه مباشره. إذا نعتبر محلولا مائيا اس بي الأمونياك حجمه في وتركيزه سي بي اتيكال. عندنا سي بي اتيكال 2 fois 10 à la puissance moins 2 مول باغ لتر. الفوليوم معروفش. نعطي قياس بي اش هذا المحلول. بي اش كتساوي لنا 10.75. نموذج التحول الكيميائي الذي يحدث بين الأمونياك والماء بالمعادلة التالية. عندنا المعادلة حدد نسبة التقدم النهائي. إذا مباشرة غادي نمشيو لجدولنا. فيما سمعت أنه غادي نخدم على نسبة أو نحسب نسبة التقدم النهائي، مباشرة كنمشي للجدول الوصفي. إذا الجدول الوصفي الدور ديالو هو كيحدد لي الطبيعة ديال التفاعل خلال كل لحظة. اذا الجدول الوصفي بطبيعه الحال الرسم ديالو راه ساهل. مباشره نحط لكم المعادله هنايا NH3 بلس H2O اللي ينتج عنه NH4 بلس H11. بالنسبه للحاله الفيزيائيه هذا اكو بالنسبه لهذا ليكي، ثم الامونياك حتى هو اكو. في الحاله البدئيه الحالة البدئية كانت عندي هنايا كمية المادة اللي هي غنسميها N0 دو NH3. بطبيعة الحال الماء كيكون أونيكسي يعني وفير. إذا هنا وفير، هنا كان زيرو وهنا زيرو. إذا N0 دو NH3 ناقص إكس. هنا تكونت عندي إكس وهنايا إكس. N0 دو NH3 ناقص إكس فينال. إذا تكونت عندي إكس فينال وهنا إكس فينال. ثم الحالة النهائية. إذا هنا الحالة البدئية، ثم هنا حالة التقدم. هنا الحالة عند التوازن، الحالة النهائية. ثم الحالة عندما يقف التفاعل NH3 ناقص إكس ماكس. دائما الماء وفير. هنايا إكس ماكس وهنا إكس ماكس. هذا هو الجدول الوصفي. هذا الجدول الوصفي مختصر فقط، كيبقى لنا غير الطراساج أن كيفاش غادي نطراسيو
معروف هنا كتكون المعادله الحاله البدئيه، حاله التقدم او الحاله عند التقدم اكس، كنسموها الحاله عند التقدم اكس. الحاله النهائيه هنايا الحاله عندما يكون التفاعل تام، الحاله عندما يكون تفاعل تام. إذا هنا المطلوب منا هو حدد نسبة التقدم النهائي. أو نسبة التقدم النهائي هنا هي طو تحديد طو. نعلم أن إذا طو اش كتساوي لنا إكس فينال على إكس ماكس. ألوغ إكس فينال ها ملي كنجبدها كنجبدها من الحالة ديال الحالة ديال لي برودوي ملي كيتكونوا هادي لي برودوي، و إكس ماكس بطبيعة الحال راه عندي واحد إكس ماكس. ألوغ بما أن هنايا بما أن الماء وفير، بما أن الماء H2O وفير، الوغ إذا كان هنايا في الحالة إذا كان عندي جوج ديال المتفاعلات مختلفين، بطبيعة الحال باش كنقلب على الإكس ماكس راه كنمشي نقلب على إكس ماكس في الحالة الأولى، يعني كنعتبر أن هذا هو المتفاعل المحيد وكنحدد إكس ماكس ديالو، كنخرج كيولي يساوي لي هنا زيرو كنخرج منه إكس ماكس، وكنمشي للمتفاعل الثاني وكنعتبروا أنه أصلا حتى هو المتفاعل المحيد وكنخرج منه إكس ماكس، وكنمشي نقارن إكس ماكس مع إكس ماكس الأولى مع الثانية، واللي هي صغيرة هذيك هي إكس ماكس. يعني شنو المقصود ديال إكس ماكس؟ هي أصغر كمية المادة اللي تتفاعل باش كتوقف لي التفاعل، هذه هي إكس ماكس اللي كنعني بها. الوغ هنايا الماء وفير، إذا بطبيعة الحال هذا هو المتفاعل المحيد، فإن NH هو متفاعل محيد. إذا لا كان متفاعل محيد إذا غادي يساوي لي صفر، إذا N0 دو NH3 ناقص إكس ماكس كتساوي لنا زيرو، وبالتالي إكس ماكس كتساوي لنا N0 دو NH3. شنو هي N0؟ حنا معطياناش N0 ولكن معطيانا سي بي فور في، اللي هي سي بي فور في. نمشيو دابا لإكس فينال من الجدول. اشنو عندنا؟ الجدول عندنا NH4 بلس نفس كمية المادة ديال NH4 بلس هي نفس كمية المادة ديال OH موال. إذا N فينال ديال OH موال كتساوي N فينال ديال NH4 بلس اللي كتساوي لنا إكس فينال. الوغ مادام أنه كيساوي لنا إكس فينال، إذا ممكن أنه نقلب على التركيز، لأن غنحتاج التركيز ديال OH موال اللي غادي نبدلو ب H3 بلس. إذا غتولي عندنا، إذا نقسم هادي على في ونقسم هادي على في ونقسم هادي على في، إذا إلا قسمت على في كيولي عندي تركيز. إذا التركيز ديال OH موال كيساوي إكس فينال على في. بالنسبة ل OH موال مكنعرفهاش وما عندي حتى فشي معطى، ولكن عندي واحد المعطى اللي كيقول لنا أن كابل كتساوي لنا 10 أس ناقص 14 ويسمى بالجداء الأيوني. راه كاين عندنا في الأول في المعطيات في الأول كأو تساوي 10 أس ناقص 14، ولدينا العلاقة ما بين كأ. إذا كأ كتساوي لنا OH موان في التركيز ديال H3 أو بلس. إذا كنقلب أنايا على OH موان نعوض OH موان اللي هي كأ على تركيز ديال H3 بلس كتساوي لنا إكس فينال على في. ألوغ دابا غادي نجبد إكس فينال من هنا. H3 بلس هي 10 أس ناقص بي اش، لأن بي اش كتساوي ناقص اللوب الديسيمال ديال H3 بلس. إذا لو بغيت H3 بلس هي 10 أس ناقص بي اش. ألوغ إكس فينال غتساوي ليا في كأ ديفيزي بار H3 أو بلس. فوالا، إذا دابا غادي نمشي نعوضها في الطو. إذا غتولي عندي الطو كتساوي ليا إكس فينال اللي هي في KE divisé par H3O plus تقسيم X max اللي هي CP fois V. alors عندي V، إذا نختزل هذه مع هذه، شتبقى ليا؟ تبقى ليا غير KE
على تركيز ديال اش 3 بلس اش 3 بلس فوا سي. التطبيق العددي غتبقى لينا 10 أس ناقص 14 ديفيزي بار 10 أس ناقص بي اش هي 10 أس ناقص 7 10.75 مضروبة فاش في جوج 10 أس ناقص جوج فاصلة 82 في 10 أس ناقص جوج. الوغ إلا بغينا هنايا الطو بالبورسونتاج بيان سور غادي اون مولتيبلي هاد الريزولتا فوا 100. إذا تولي عندنا طو إيكال 2,82 fois 10 à la puissance moins 2 fois 100 اللي غتعطينا النسبة المئوية اللي هي 2.82%. فوالا هذه بالنسبة للطو. قالت لنا الحالة الثانية إذا هناك استنتاج ماذا تستنتج؟ إذا دائما ملي كنحسبوا التقريب ماذا تستنتج إذا كيكون التفاعل واش تام ولا محدود. إذا من خلال الطو لقينا هي 2.82 إذا التفاعل محدود أو غير كلي. محدود أو لا غير كلي. واحد جوج عبر عن تعبير خارج تفاعل كأب عند توازن المجموعة بدلالة سي بي والطو. أنا غادي ندير هادي إذا تعبير خارج التفاعل كي ار ايكيليبر. مي فيت اتونسيون في هذا لوكا هذا لأن عندي هنايا تفاعلت ليا القاعدة مع اش دو زو. خارج التفاعل ماشي هو كا ا، بارفوا كيكون خارج التفاعل عند التوازن هو كا ا الا كان تفاعل ليا الحمض تفاعل ليا مع الماء. اما في هذه الحاله انا غيتفاعل ليا القاعده غتفاعل ليا مع الماء ماشي هي نفس كا ا. اذا خارج التفاعل كيو ار ايكيليبر شنو كيساوي ليا؟ فوالا اذا كيساوي ليا التركيز الا رجعنا للمعادله يساوي ليا هو التركيز ديال ان اش 4 بلس التركيز ديال او اش موان ديفيزي بطبيعة الحال كلشي عند التوازن ديفيزي باغ التركيز ديال ان اش 3 ديال لامونياك. خلال المعادله ولا خلال او من خلال الجدول الوصفي كنلقاو ان او اش موان كتساوي ليا هي ان اش 4 بلس يعني كتولي عندي كتساوي ليا التركيز ديال او اش موان او كاري اون ايكيليبر على التركيز ديال ان اش 3 اون ايكيليبر. علاش درت هادي؟ لان عندي انايا في الجدول اللي مشينا في الاخر ديالو غنلقاو ان اش 4 بلس كميه الماده ديالها كتساوي كميه الماده ديال او اش موان. يعني الا كانت كميه الماده ديال هذه كتساوي كميه الماده ديال هذه وقسمتو على نفس الحجم بطبيعه الحال يخرج لي التركيز ديال ان اش 4 بلس هو نفس التركيز ديال او اش موان. هادشي علاش رفعت انايا او اش موان او كاري. وعلاش اختاريت او اش موان واختاريت ان اش 4 بلس؟ لان ما عندي عليها حتى شي معلومه هذه، ولكن هذه كنعرف نجبدها من الجدول الايوني ولا كنجبدها من بي اش. الوغ من الجدول نفس الحاله من الجدول لدينا غنمشي للجدول غنلقاو كميه الماده ان ايكيليبر ديال ان اش 3 اش كتساوي ليا اللي هي سي فوا في سي بي فوا في ناقص واحد اكس ايكيليبر. دونك هذه كاينه في الجدول. الا بغيت نرد على شكل التركيز لاني خاصني نعوضها هنايا نقسم هذه على في ونقسم هذه على في ونقسم هذه ثاني على في وغتولي عندي التركيز ديال ان اش 3 اون ايكيليبر اللي هو في مشينا مع في غتبقى لنا سي في ناقص اكس ايكيفالون ديفيزي بار في. ومن الجدول شنو كان عندنا اكس ايكيفالون هي كميه الماده ديال او اش موان عند التوازن. الوغ قسمت هذه على في وقسمت هذه على في غتولي عندي هذه على شكل تركيز ديال اش او موان. اذا شنو اللي عندي هنايا؟ اذا سي بي
غندي سي بي ناقص اكس ايكيفالون على في. شنو هي اكس ايكيفالون على في؟ هي او اش موان ناقص تركيز ديال او اش موان. فوالا، اذا سي بي ناقص التركيز ديال اكس ايكيفالون كميه الماده على في كتساوينا او اش موان. ولا رجعنا هنايا للضوء، بطبيعه الحال هنا غادي نجي نعوضها بعدا. كاين في كي ار كيليبر شنو غيساوي لنا او اش موان اون كاري على سي بي ناقص التركيز ديال او اش موان. فوالا، ولكن هما مطلوب هنايا مطلوب بدلالة سي بي و طو. الوغ غير رجعنا للطو هنايا. فوالا، الطو عندنا اش كتساوي لينا الطو اللي هي اكس ايكيليبر على اكس ماكس. اكس ماكس هي سي فوا بي اكس. فوالا، دونك كتعطينا هي إلا شفنا هنايا اكس فينال مضروبة في بي، إذا بي فوا او اش موان مقسومة على اكس ماكس. شنو هي اكس ماكس؟ هي سي بي فوا في. سي بي فوا في. الوغ اون فو سامبليفي في من في تبقى لينا او اش موان. الوغ اللي هي او اش موان اش كتساوي لينا؟ هي طو فوا سي بي. الوغ بقات لينا غير نعوضو هنايا او اش موان ونوصل للريزلتا فينال. الوغ اكس اكيليبر و كيو ار اكيليبر شنو كتساوي لينا؟ و اش موان كاري اللي هي طو فوا سي بي. طو فوا سي بي او كاري. سي بي كتبقى نفسها ناقص و اش موان اللي هي طو فوا سي بي. سي بون. الوغ عندنا هنايا سي بي، عندنا سي بي وعندي سي بي هنايا. اش غادي ندير هنا؟ غادي نعمل بهم. اذا تبقى لينا هنايا سي بي، اذا طو او كاري فوا سي بي. خرجت وحده غتبقى وحده لداخل. سي بي هنا غادي الى عملت بها غتبقى لي هنا واحد ناقص طو. اون فا سامبليفي سي بي مع سي بي. اش غتبقى لي هنا؟ اذا طو او كاري فوا ديفيزي بار ان موان طو. دونك هادي هي ريزولتا فينال حول كيو ار ايكيليبر خارج التفاعل بدلالة سي بي و طو. اذا نحسب القيمة ديالو، اذا حساب او تطبيق العددي مباشرة ابليكاسيون نيميريك. تطبيق العددي. اذا كيو ار ايكيليبر طو راه عندنا القيمة ديالها اللي هي 2 حنا لقينا الطوق اللي هي 2.82 في 10 أس ناقص 2. غادي نعوضها. سي بي حتى هي غادي نعوضها بالقيمة ديالها اللي كانت عندنا هي 2 في 10 أس ناقص 2 جو بونس. إذا راه غتخرج ليا القيمة ديال كيو ار ايكيليبر اللي هي 1.64 في 10 أس ناقص 5. 1.64 في 10 أس ناقص. وصلنا 1.3. تحقق من قيمة بي كا للمزدوجة ان اش 4 بلس و ان اش 3. هنايا إذا التحقق من القيمة 3 هذا 1.3. تحقق من قيمة كا في كا. كما قلت في الأول أنه ملي كيتفاعل ليا الحمض مع الماء كتكون كا هي نفسها كيو ار ايكيليبر وهي نفسها كا ثابتة التوازن. لكن ملي كيتفاعل ليا القاعدة مع الماء حاجة أخرى، لأن كتكون عندي واحد او اش موان. الوغ شنو عندنا؟ لدينا كا كيفاش كتكتب؟ لدينا كا. إذا قلنا بصفة عامة كا شنو كتساوي لنا؟ دائما كا كتساوي لنا هي التركيز ديال القاعدة مضروب في التركيز ديال اش 3 او مقسوم على التركيز ديال الحمض.
هذه بصفه عامه. اذا اللي عندنا حنايا القاعده اللي كانت عندنا ديال ان اش 4 بلس و ان اش 3، القاعده فيهم هي ان اش 3. هذه هي القاعده ديال الامونياك مضروبه في التركيز ديال اش 3 او بلس تقسيم التركيز ديال الحمض اللي هو ان اش 4 بلس. اشنو عندي انا؟ اذا بالنسبه للكي ار، كي ار ايكيليبر شنو كتساوي لنا؟ لقيناها كتساوي لنا هي ان اش 4 بلس اللي عقلتو عليها مضروبه في التركيز ديال او اش موان مقسوم على التركيز ديال ان اش 3 اون ايكيليبر. فوالا. اذا شفنا العلاقه ما بين هذه وهذه، اذا بقات لنا غادي نضرب هنا في اش 3 بلس ونضرب هنا في اش 3 او بلس. اذا نرجع في ار ايكيليبر، بقى لنا مساله رياضيه. اذا ان اش 4 بلس فوا او اش موان مضروبه في التركيز ديال اش 3 بلس. الوغ غادي نضرب في التركيز ديال اش 3 بلس غادي نقسم على التركيز ديال اش 3 بلس. ان اش 3 اون ايكيليبر ملتيبلي بار اش 3 او بلس. الى جينا نشوفو هنايا الحمض هو هذا، قاعده ان اش 3 اش 3 بلس هي هذه. اذا غنجيو كنلقاو ان هذه هي المقلوب ديال كا، وهذه هي كا، وكتولي عندي العلاقه اللي هي كا تقسيم كا. اذا حنا كنقلبوا على بي كا يعني غنمشي نجبد انايا كا من هنا. اذا كا كتساوي ليا اللي هي كا تقسيم كي ار ايكيليبر. ولكن حنا مطلوب منا السؤال تحديد قيمه او التاكد من قيمه بي كا. قيمه بي كا، الوغ بي كا كتساوي ناقص اللوغاريتم ديسيمال ديال كا، اللي غتساوي ناقص اللوغاريتم ديسيمال ديال كا تقسيم كي ار ايكيليبر. اذا بقى لنا غير التطبيق العددي مباشره. عندنا القيمه ديال كا اللي هي 10 أس ناقص 14، كي ار ايكيليبر راه ديجا كالكولي هي 1.64 في 10 أس ناقص 5 9.21. هي نفس القيمه اللي كاينه في المعطيات. الوغ ثانيا معايره محلول الامونياك بواسطه محلول حمض كلوريدريك. نحاولوا اننا نمشيو غير بشويه، كل ما فهمنا اكثر ماشي بالضروره اننا نجاوبوا على كلشي الاسئله، ولكن الاهم في الامتحان هو انك داكشي اللي جاوبت عليه خصو يكون صحيح. لان في التصحيح راه ما كيحسبوش ديك شحال جاوبتي من السؤال، كيحسبوا لك الاجوبه اللي جاوبت عليهم صحاحين ولا خاطئين. يعني نبقى مركز على السؤال، واخا نجاوب غير على الكيمياء وشي حاجه في الفيزيك نجاوب عليهم، ونكون حسن ما جاوبت على كلشي وحتى شي حاجه ما صحيحه. حاولوا ما نزربوش، لان هادشي راه شي حاجه مهمه. كيبقى ديك المعادلات انك باش تحول من هنا وتحول من هنا. الوغ ثانيا دابا المعايره. إذا المعايرة هذا السؤال الثاني. بالنسبة للمعايرة هنا محلول الأمونياك بواسطة محلول حمض الكلوريدريك. نقوم بمعايرة الحجم في بي كتساوي 30 ملل محلول مائي الأمونياك اس بريم بي تركيزه سي بي بواسطة محلول مائي لحمض الكلوريدريك. إذا بالنسبة للمعايرة عندي هنايا محلول، ثم عندي هنايا لا بيغيت اللي كيكون فيها جسم المعاير اللي هو حمض الكلوريدريك. حمض الكلوريدريك اللي هو H3 بلس Cl موان، هذا هو حمض الكلوريدريك. ثم نعاير محلول مائي للامونياك. دونك الامونياك عندي انا واحد اس بريم بي اللي فيه بطبيعه الحال فيه عنده التركيز ديالو سي بي ما معطيناش. اذا سي بريم هذا هو الدور ديال المعايره، هو ان نحدد التركيز ديال احد المتفاعلات بواسطه المحلول المائي. شنو عطينا في بي. اذا في بي معطينا الحجم عندي هنايا اللي هو 30 ملل. اكتب المعادله الكيميائيه لهذه المعايره. بالنسبه للمعادله الكيميائيه عندي حمض غيتفاعل ليا مع قاعده. اذا عندي حمض اللي هو H3O+
معروف ان القاعده المرافقه ديالو اللي هو H2O بلس H بلس. وعندي القاعده اللي هي الامونياك. ركزوا مزيان على الامونياك لانها الامونياك هذا والاخر NH4 بلس هو الحمض المرافق ديال الامونياك اللي كيتسمى بالامونيوم. اذا هذه زائد H بلس اللي غتعطينا NH4 بلس. الى حسبنا 3 و1 هي 4 هنا 4 الشحن هنا وحده موجبه وهنا وحده موجبه الى غير ذلك. الوغ بالنسبه للمعادله حاصله. الوغ ليكواسيون بيلونت اش عندنا هنا؟ عندنا H3O بلس va réagir avec NH NH3 باش تعطينا H2O plus NH4 plus. Alors H3 plus اللي هو المعايير اللي كنعرف عليه السي ا ديالو، ولكن في بي ا ما كنعرفهاش. في او في ا باردون في ا او ديال الحجم المضاف حتى نوصل للتكافؤ هذا ما كنعرفوش. والسي ا راه كنعرفها اللي عاطينا لينا شحال تقريبا تما هي 2 fois 10 à la puissance moins 2 مول par litre. الوغ اكتب المعادله الكيميائيه اللي درناها. يمثل المنحنى الممثل في الشكل تغير بي اش الخليط بدلالات الحجم في المحلول اس ال لحمض كلوريدريك مضاف. حدد احداثيتين في ا او و بي اش او لنقطه التكافؤ. الوغ بالنسبه للاحداثيات في هذه الحاله كيفاش كنحددوهم؟ الطريقه راها سهله، فقط انا غنحتاج لان خاصك تحتاج يا اما مسطره ولا تحتاج بيكار. مسطره من طبيعه الحال ولكن بيكار ضروري لنا حتى هو، سينو تحتاج غير المسطره. فوالا هنايا كيكونوا عندنا المماسات، ضروري كيكونوا المماسات بحال هذا. هنا مماس. الوغ اول حاجه هو غادي ناخذ واحد القطعه اللي عموديه على هذا المستقيم هذا المماس هذا، ومن بعد كناخذ الوسيط ديال هذه القطعه. وسيط القطعه بطبيعه الحال حتى هو كيكون عمودي. اذا وسيط القطعه اللي غيدوز هنا تقريبا من هنا، وهذه هي نقطه التكافؤ. كنمشي ندير الاسقاط على لا بي اش اللي غنعطينا هنايا بي اش او اللي هي 6.7، ثم الاسقاط على الفي ا، يعني لاكس ديال في ا اللي غتساوي ليا هي تقريبا في ا او اللي كتساوي 22.4. اذا هادو هما احداثيات جوج وحسب سي بريم بي. انا غادي نمسح هاد البارتي هادي. حساب جوج حساب تركيز سي بريم بي. التركيز ديال من هو التركيز ديال القاعده. الوغ عند التكافؤ اللي باينه، عند التكافؤ دائما اش كيكون عندي؟ اذا يمكن نقول هنا عند التكافؤ هو كميه الماده عند التكافؤ ديال اش 3 او بليس كتساوي لنا كميه الماده عند التكافؤ ديال الامونياك. مي فيت اتونسيون هنا ما عندناش المعاملات. كون كان عندنا المعاملات غادي نقسم عليهم هنا. بارفوا كيكون خصوصا في الاكسده الاختزال كيكون عندنا المعاملات 2 3 ولا شحال ما كان عندنا داك لي كوفيسيون ستيكيومتريك راه كنقسم عليهم هنا، ماشي دائما كتكون بحال هذا الشكل. الوغ بالنسبه ل اش 3 بليس اللي هو حمض الكلوريدريك شنو عندنا فيه؟ عندنا فيه سي ا فوا في ا او. بالنسبه للامونياك شنو عندنا فيها؟ سي بي بي فوا في بي. كنقلبو حنا علاش؟ كنقلبو على سي بريم بي. الوغ سي بريم بي تبقى لينا كيسيون ماتيماتيك. الوغ غتبقى لينا هي سي ا في ا او تقسيم في بي. مباشره ندير التطبيق العددي قدام هنا. نورمالمون نقدر ندير التطبيق العددي. سي ا اللي هي كانت عندنا 2 fois 10 à la puissance moins 2 في ا او شحال ديال الحجم اللي هبط هو 22.4. هذه بالمليلتر، غنخلي الاخرى بالمليلتر بلا ما نحول.
الوغ في بي شحال هي في بي؟ هي 30 مليلتر. الا كنت غادي نحول هذه فوا 10 بويسونس موان 3 حتى هذه خاصنا نضربو 10 بويسونس موان 3. الوغ اللي غيعطينا التركيز 1.5 في 10 أس ناقص جوج مول باغ لتر. الوغ عين معللا جواب في كشف ملائم لإنجاز هذه المعايرة في غياب جهاز بي اش متر. الوغ هذه بالنسبة باش كنحدد الكاشف الملائم كنمشي للجدول، والجدول كيكون فيه واحد كيكون فيه واحد الانترفال ديال كل قيمة. إذا أنا كنمشي نشوف هذا البي اش اف، كنركز على هذه البي اش اف هي البي اش عند التوازن، وكنمشي للجدول اللي عاطيني كنخصص لي زانديكاتور كولوري ديال هاد الكواشف الملونه. خاصها تكون هاد البي اش فيها خلص منهم، يعني كتنتمي ليهم. بي اش ال محصوره ما بين، اذا شحال كتساوي 5.7. الا مشيت الهيليانتين دونك فيه 3.1 ميمكنش. الاحمر ديال الكرونوفينول هو فيه 5.2، اذا هذه محصوره بين 5.2 و 6.8. هي شحال؟ هي 5.7. اذا شكون هو الكاشف الملائم؟ اذا الكاشف الملائم هو احمر الكلوروفينول. نبقى عندنا هنايا السؤال اللي من بعده. حدد الحجم في A1 من محلول حمض كلوريدريك الذي يجب إضافته لكي تتحقق العلاقة NH4 بلس، يعني التركيز ديال NH4 بلس كيولي هو 15 مرة التركيز ديال NH3. أنا غادي نمسح هاد لابارتي هادي ونمشي نطبق العلاقة ديال بي اش كتساوي لنا بي كا زائد اللوغاريتم ديال قاعدة على الحمض. هذه الطريقة اللي غادي توصلني، هي 2.4. فوالا حسب العلاقة التالية. العلاقة اللي عندي هي بي اش كتساوي لنا بي كا زائد اللوغاريتم ديسيمال ديال القاعدة. شكون هي القاعدة عندي أنا؟ هي ان اش 3 ديفيزي باغ ان اش 4 بلس. شنو خاصني نوصل انايا؟ خاصني نوصل لان التركيز ديال ان اش 4 بلس كيولي 15 مرة في التركيز ديال ان اش 3. اذا غتولي عندي بي اش كتساوي لنا بي كا زائد لوغاريتم ديسيمال ان اش 3. غادي نخليها هنا ان اش 3 تبقى هي نفسها، ولكن ان اش 4 بلس كتولي تساوي 15 مرة ان اش 3. الوغ اون با سامبليفي ان اش 3 مع ان اش 3 غتبقى عندي بي اش كتساوي لنا بي كا زائد اللوغاريتم ديال 1 على 15. الوغ الا مشينا حسبنا بي اش كتساوي 8.02، وغادي نمشيو مباشرة لهداك الدياغرام اللي عندنا، المنحنى اللي عندنا ديال بي اش بدلالة الحجم المضاف ديال في ا. إذا 8 تقريبا هنا. فوالا دونك هنايا 8.02. بقى لي غير عملية الإسقاط اللي غتعطينا القيمة ديال في ا واحد اللي هي 21 مليلتر. هذه هي في ا 1. هذا هو الحجم اللي خاصنا نضيفو على الأمونياك ولا المحلول بواسطة السكاحة حتى يوصل لي التركيز ديال ان اش 4 بلس كيساوي لي تقريبا 15 التركيز ديال ان اش 3. إذا هنا يكون سالينا الكيمياء. غادي ندوزو للفيزياء. الفيزياء أول ما كندويو به إن شاء الله ندويو به الموجات. الفيزياء عندي هنايا الموجات. نضيء السلك بواسطة منبع اللازر، فنلاحظ على الشاشة بقع للحيول نرمز لعرض البقعة المركزية بالرمز L. ما طابع الضوء الذي تبرزها ظاهرة الحيود؟ إذا بين هذا ملي كيكون عندي ظاهرة الحيود كيكون عندي الضوء طبيعة
الضوء أحادي اللون. هنا الضوء أحادي اللون هو اللي كيدير لنا عملية الحدود. أما الضوء متعدد الألوان كيكون خليط، كيكون ضوء أبيض وخليط من مجموعة من الألوان أحادية، مجموعة من بطبيعة الحال الأضواء أحادية اللون. واحد جوج أوجد تعبير طول الموجة لامدا بدلالة دي و أ و إل، علما أن تعبير فرق الزاوية ثيتا بين وسط البقعة المركزية وأحد طرفيها ثيتا كتساوي لامدا نعتبر ثيتا صغير جدا. مني انطلاقا من التجربة هنايا سؤال واحد جوج، انطلاقا من التجربة شنو كيكون عندي؟ كيكون عندي المنبع هو هذا، المسافة هي هذه، ثم كتكون عندي واحد البقعة مركزية كتكون كبيرة اللي الطول ديالها هو ال، وهنا كيكون منبع، وهنا كيكون واحد المجموعة ديال الأشعة، وثيتا هي هذه. إذا هذه ثيتا كتكون صغيرة بزاف، ومن هنا ملي كنجي نشوفو من هنا كاينة ال سيغ دو. ال سيغ دو إلا جيت نرسمها غتولي على شكل مثلث. هاك فوالا، هذه هي ثيتا. هاد المسافة من هنا حتى لهنا هي دي، وهاد المسافة من هنا حتى لهنا هي ال سيغ دو. هنا باش كنقلب انايا على واحد الضلع عندي في زاويه، بطبيعه الحال كنمشي نفكر في السينيس والكوسينيس والطونسون. هنايا حسب او لدينا طونجونت ثيتا كيساوي ليا، طونجونت هو لوبوزي يعني المقابل على المحاذي اللي هو ال سيغ دو ديفيزي بار ال اللي هي ال سيغ دو دي. بما ان ثيتا صغيره بزاف وما عطينا حتى في المعطيات وهي اصلا في التجربه كتكون صغيره، بما ان ثيتا صغيره جدا الا مشينا حسبنا طونجونت ديال ثيتا تقريبا هو نفس الكوسينيس ديال ثيتا، هو تقريبا نفس السينيس ديال ثيتا، هو نفس ثيتا اكونديسيون ان ثيتا خاصها تكون بالراديو، لان هذه بالدوغري وهذه كتكون بالراديو. اذا كتولي عندي ثيتا كتساوي لنا ال سيغ دو دي. هذه منسوش انها كتكون بالراديو. ثم ولدينا ثيتا كمعطى اللي عطينا، ثيتا كتساوي لامدا سيغ ان. اذا ال سيغ دو دي كتساوي لنا لامدا سيغ ان طول الموجة. إذا طول الموجة لامدا اش كتساوي لنا؟ هي أ مضروبة في هذه، إذا أ في ال سيغ دو دي. واحد ثلاثة، نستعمل أسلاكا ذات أقطار مختلفة ونقيس بالنسبة لكل سلك العرض ال للبقعة المركزية، نحصل على المنحنى الوارد في الشكل جوج والذي يمثل تغيرات العرض ال بدالة واحد على ا. باستغلال المبيان حدد طول الموجة الضوئية لامدا. من المنحنى واحد ثلاثة واحد، من منحنى لدينا كيبان لكم منحنى ان بدالة واحد على ا، إذا هي عبارة عن دالة خطية في فونكسيون لينيير. إذا المنحنى عبارة عن دالة خطية. كيفاش كتكتب الدالة الخطية؟ ال كتساوي واحد الكا كونستونت مضروبة في واحد على ا. إذا هذا هو معامل الموجب الكوفيسيون ديريكتور. غنمشيو نقلبو شنو هي هاد كا. كا هي ال سور واحد على ا. إلا بغينا نقلبو على الموجب بطبيعة الحال كندير دلتا. ملي كندير دلتا هنايا كنشوف المتغير، كناخد واحد جوج النقاط من تما، كناخد مثلا 14 ناقص 0، 14 ناقص 0 مقسومة على جوج ناقص 0 اللي كتساوينا 7. مننساش عندي هنايا المليمتر ولتحت المليمتر، إذا ربطتها الفوق تولي المليمتر. إذا 7 في 10 أس ناقص 6 متر، لأن هذه بالمليمتر وهذا المليمتر
المليمتر موان زد، اذا طلع الفوق تولي المليمتر في المليمتر، يعني 10 اس ناقص 3، ف 10 اس ناقص 3 هي 10 اس ناقص 6، اذا هذه راها بالمليمتر ناقص 1. هادشي اش عطاتنا هنا 10 اس ناقص 10 اس ناقص 6. حنا غير لقينا ك، على اش كنقلبوا دابا؟ حنا خصنا نقلبوا على طول الموجب. اذا غادي نجبد طول الموجب من هنا، عندي ال وعندي 1 على الو غتولي عندي هنا ال. اذا غنجيب هذه هنا ال اش كتساوي ليا؟ هي لامدا ف 2 دي 1 على اذا لامدا ف 2 دي 1 على اذا شنو كتعني ليا هذه؟ الا جينا نشوفوها هي نفس هاد ك، اذا كتولي ليا ك اش كتساوي؟ هي لامدا ف 2 دي. انبليك ان لامدا كتساوي لنا ك على 2 دي. اذا لامدا شنو غتساوي لنا؟ ك اللي كنا لقيناها هي 7 في 10 اس ناقص 6 على 2 دي 2 فوا دي عاطينا القيمه ديالها 5.54 5.54. اذا هي 632 في 10 اس ناقص 9 متر. الوغ بغينا نحولوا للنانومتر اللي عطاتنا هي 632 نانو متر، لان 1 نانومتر هو 10 اس ناقص 9 متر. من بعد الوحده الالكترون فولت طاقه للفوتون المطابقه لهذه الموجه الضوئيه. هنايا هذا السؤال هذا هو كاين اخر ما كاين في الفيزياء، اذا هذا ما تقراش العام، ولكن حنا غادي نديرو هذا السؤال ما فيش شي حاجه، لانه كاين في الدرس ديال الميكانيك الذره وميكانيك نيوتن. بالنسبه لنا حسب الوحده الالكترون فولت طاقه، على حسب العلاقه هنايا 1 3 جوج. اذا هذا ما كيهمش هذا السؤال، كيهمش هذا العام هذا. اذا اش كتساوي لنا اش سي سور لامدا. اذا العلاقه سهله. اذا خاصني نحسب انايا الطاقه اش كتعني ليا؟ اش اللي هي الثابته ديال بلانك راه كاينه تما عاطينها لينا، هي 6.63 في 10 اس ناقص 34 مضروبه في 3 في 10 اس 8 ديفيزي بار لامدا اللي هي كنا ديجا حسبناها، ها هي فين هي 632 في 10 اس ناقص 9 3.15 في 10 اس ناقص 19 بطبيعه الحال كتخرج لنا بالجول. وعندنا حنا ولدينا 1 الكترون فولت، هذه واحد الوحده بطبيعه الحال الوحده راه شفتوها راه كاينه في التنافس الاشعاعي. 1 الكترون فولت هي 1.6 في 10 اس ناقص 19 جول. اذا السوفي انا غادي نقسم هذه على 1.6، الوغ بو كتساوي لنا هذيك القيمه اللي هي 3.15 في 10 اس ناقص 19 ديفيزي بار 1.6 fois 10 à la puissance moins 19 اللي غتعطينا 97 الكترون فولت. نقوم بنفس التجربه ونضع مكان السلك بالضبط شعرا قطره هاد. هاد السؤال كيبقى يتعاود بزاف، كل مره كتلقاه في الوطني. طريقه سهله، اعطى قياس عرض البقعه المركزيه الملاحظ على الشاشه. القيمه ال بريم كتساوي 42. حدد باستعمال المبيان القطر دي للشعره. اذا هنا ممكن نستعمل المبيان وممكن ما نستعملش المبيان. عندي هنا واحد العلاقه اللي كتقول لي ان لامدا كتساوي لنا هي ا في ال على جوج دي. اذا هنايا شنو السؤال هذا؟ جوج علاش الى مادام انه قال لك المبيان ممكن نمشي نحسب هاد الكا هادي، غتولي عندي هنايا ال بريم وهنايا ا تولي عندي هي 1 على دي، ومن بعد تولي عندي الى طلعت هذه الفوق تولي هي ا في ال تساوي الكا، اولا تمشي للعلاقه مباشره اللي هي لامدا كتساوي لنا ا في ال على جوج دي. شكون هما الثوابت هنا؟ كاينه ا كترجع لينا هي دي، الوغ ا ولات لينا هي دي، يعني العرض ديال الشق ولا لينا هو دي، ال رجعت لينا هي ال بريم. اذا بيان سور هذا ثابت، يعني بالنسبه للليزر ما بدلناش او لا الموجه ما بدلناهاش، الطول ديال الموجه ما بدلناهاش، المسافه ما غيرناهاش، تغيرت ليا ا مع ال، وهذه راه هي ك. اذا مشينا نشوفوها لقينا هنايا ا
هي ا افي ال راه هي ك، مفهومه. الوغ بطبيعه الحال غتولي غير هي ك بخير، لان تولي عندي واحد ال هنايا و ا وواحد اخر. اذا غنشوف شكون هو المتغير هنا. المتغيرين هاد الجوج هادي ملي كتصغر هادي كتكبر هادي باش تبقى لينا هادي، تبقى لينا ثابته. اذا غادي تولي عندنا لامدا كتساوي دي في ال بريم سور دو دي. درنا حتى شي حاجه هنايا ما غيرنا والو. شنو باغيين هما؟ حدد دي. الوغ الا بغينا دي، اذا هادي غادي تضرب في هادي، وهنا كاينه واحد وغادي نقسمها على ال بريم. اذا هي لامدا في دو دي تقسيم ال بريم. تطبيق عاد هادي اش هي السباس لتحت، تطبيق عاد هادي مباشره. لامدا اللي هي كنا ديجا لقينا 632 في 10 أس ناقص 9 هي اللي كنا حسبناها، نحولوها للمتر. دي هي المسافه ما بين السلك والشاشه. ال بريم هو الطول او العرض ديال البقعه الثانيه اللي هي 42، ولكن هذا بالمليمتر. المليمتر غادي نحولوها للمتر، غادي نضربوها في 10 أس ناقص 3 1.67 في 10 أس ناقص 4 متر. حنا مطلوباش منا الوحده ولا مقارنه. فوالا، اذا حنا نكونوا سالينا البارتي الاولى ديال الفيزياء اللي هي الموجات. لكم التوفيق ان شاء الله تعالى، وما تنساوش انكم تبارطاجيو هذه المعلومات مع صحابكم الى غير ذلك. وما تنساوش انه اللي مازال ما تابونا في لاشين يتابونا، ودير لايك وتفعيل الجرس. ونتمنى لكم ان شاء الله تعالى التوفيق، والله يعاونكم.